السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل فطاير السمسم المنفوخة، فطاير مقلية بعجينة كتير سهلة. هالعجينة أبدا ما حتعذبكم بالشغل وحتطلع النتيجة كتير رائعة وحلوة. بيطلعوا منفوخين وطريين من جوا، منن قاسين أبدا. عن جد العجينة كتير ناجحة وكتير سهلة، والطعم كتير طيب خاصة مع هالسمسم اللي عليها. كتير بنصحكم تجربوا الوصفة. خلونا دغري نبلش. للعجينة بيلزم لنا 2 كوب دقيق أو طحين منخول، منضيف عليهم ملعقة أو نص صغار من الخميرة الفورية. ضروري الخميرة الفورية دايما تكون ممسوحة الملعقة مش مليانة، مع ملعقة أو نص كبار من السكر. بنخلط المكونات الجافة مع بعضها، منضيف عليها 3/4 كوب من الحليب السائل الدافي، ما يكون بارد ولا ساخن كتير، مع رشة ملح. والحليب منضيفه بالتدريج لأنه كل نوع طحين بيفرق عن التاني. منضيف بالتدريج ومنعجن حتى نحصل على عجينة لينة. تقريبا منعجن لمدة 5 دقايق، ومثل ما قلنا منضيف الحليب بالتدريج شوي شوي ومنعجن. وإذا احتجنا منرش رشات طحين خفيفة حتى نقدر نعجن من دون ما كتير تلزق على إيدينا. وبآخر مرحلة من العجن نمسح إيدينا مسحة زيت حتى ما نكتر طحين أكتر من هيك، ونلم العجينة على بعضها وتكون لينة بهيدا الشكل. منكورها ومنحطها بوعاء ممسوح بالزيت، منغطي عليها ومنتركها ساعة لساعة ونص حتى تتضاعف حجمها وتتخمر عنا وترتاح بالشكل الكافي. وإذا كان عندكم طقس شوب والحرارة عالية فبتحتاج وقت أقل من ساعة. انتوا على النظر بس تلاقوها تخمرت وصارت جاهزة للشغل، بتفضوا منها الهواء وبتبلشوا شغل فيها مباشرة. هلا بعد ما فضينا منها الهواء، شايفين القوام شو حلو شو لينة عنا. منحطها على سطح مرشوش بالطحين، منرشها شوية طحين وبدنا نقسمها ل6 أقسام. وبعد ما نقسم منحاول نخلي ال6 أقسام يكونوا متساويين مع بعضهم، يعني منشيل من وحدة منحط على وحدة حتى يكونوا شوي متساويين مع بعضهم، ومنكورهم كلياتهم حتى يسهل علينا مدهم. وهلأ بنشتغل على كل كرة لحالها، بنضغط عليها شوي بالإيد بهيدا الشكل حتى تصير شوي هيك مثل الفطاير الصغيرة. مننزلها بشوية حليب، الحليب ما منخليه غميق كتير تما تنزل القطعة كلياتها فيه، بدنا بس جهة واحدة تتغلف بالحليب. بعدين بالسمسم الني الأبيض مش محمص حتى يتغلف كل الكرة أو كل قطعة العجينة اللي عنا إياها بالسمسم بهيدا الشكل. وهلأ منحطها على السطح اللي بدنا نمد عليه. قبل ما نمد نضغط شوي بإيدينا حتى نثبت حبات السمسم. منرش رشة طحين خفيفة لأنه السمسم في تحته حليب فبتلزق العجينة شوي إذا ما رشينا طحين. فمنرش رشة طحين خفيفة ما منكتر، ومنمد بهيدا الشكل على الجهتين حتى نحصل على دائرة سماكتها متوسطة ميلة للرقيق. يعني ما تكون كتير سميكة بس أكيد ما تكون كتير رقيقة أو شفافة، لأنه نحن بدنا إياها تنفخ وبدنا تعطينا قوام حلو، ما بدنا إياها تكون مقرمشة وكتير رقيقة بالزيت. وبعد ما نمدها بشكل دائري ونتأكد إنه السماكة موحدة لكل الدائرة، منقسمها ل4 أقسام. وسماكة العجين هيك لازم تكون عنا مش أسمك بكتير ولا أرق من هيك، هيك بيطلع عنا قوام منفوخ بنفس الوقت منحس بالعجين ما بتكون مقرمشة. ومنكمل على كل القطع بنفس الشكل. وإذا ملاحظين السمسم ما عم كتره، عم ضيف شوي شوي على كل قطعة لأنه بده يختلط بالحليب ويصير مرطب شوي وما فينا نرجعه على المرطبان. كرمال هيك منضيف شوي شوي حتى نحافظ عليهم وما يضل كمية كبيرة ما نستعملها. هلا هول كل القطع انعملوا عنا، منريحهم شوي تقريبا شي 10 دقايق بعدين منقليهم. وبس نريحهم كمان لازم يكونوا مغطى عليهم حتى ما ينشفوا. هلا منحمي الزيت منيح، لازم الزيت يكون حامي منيح لانه اذا ما كان حامي بيصيروا بيضلن مركدين من تحت وما بينفخوا ولا بيطلعوا لفوق. واكيد الزيت ما لازم يكون حامي كمان بشكل كتير كبير عليهم، بيصيروا بيستووا من برا ومنهم مستويين من جوا. فمنجرب بقطعة واحدة وعلى نفس النسق منكمل على كل القطع. وبملعقة منحط الزيت الحامي على القطع من فوق حتى نسرع بإنهم ينتفخوا وبإنهم يستووا بشكل أسرع. وبعد ما يصير أول وجه ذهبي بنقلبن على تاني وجه حتى كمان يصيروا ذهبيين على الوجه التاني. كل وجه بياخد تقريبا دقيقتين حتى يوصل لهيدا اللون. بعد ما يوصلوا للون المطلوب نرفعن من على الزيت، نحطن على ورق لامتصاص الزيت وبصيروا جاهزين للتقديم. ريحتن كتير كتير حلوة هنو عم ينقلوا بسبب السمسم. السمسم عطى ريحة جدا رائعة وأضاف طعم كتير حلوة على هول الفطاير. بتحسون هيك بيلبقوا للحلو وللمالح، كتير لذيذين وكتير العجينة حلوة. شايفين ما شاء الله منن مزيتين أبدا. وحافتحها قدامكم حتى تشوفوها من جوا، منا شربانة ولا نقطة زيت. دغري ببين عليكم إذا الشغلة شربانة زيت. شايفين ما شاء الله قديش حلوة، ولا نقطة زيت شربانة. قوامها كتير حلو، طارية ومنفوخة، فاضية من جوا، منا معجنة أبدا.
هالفطاير المنفوخين بيلبقوا لكل الوجبات، بينفعوا للترويق أو للغدا وللعشا وكمان للتحليات. عن جد كتير عمليين ونكهتهم هيك كتير متوازنة ومتناسقة مع كل شي. كتير بنصحكن تجربوهم، فيكن تحطوا فيهم الحشوات اللي بدكن ياهن، فيكن تتركوهم فاضيين تستعملون مثل الخبز حتى تاكلوا فيهم الأكلات كمان. طعمتهم جدا رائع، حتى لحالهم بيتاكلوا من دون أي شي مع فنجان شاي ساخن جنبهم. بتمنى منكم تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.